المرة اللي فاتت ديناكم معنا باش نختاروا ال white dress، ودابا غادي نمشيو عند النقافه. The best part، العرس. So excited، let's go. فنة فنة، اللون فن، عجبني هاد ال baby pink. قيس، هادي هي الاولى، ال emotions اللي كاين. I love those flowers. هادو عندي جمهور، so غادي يبريتيو معانا القفطان. هكا احسن، شتي؟ J'adore. انا عجباني. قدوك احسن داكشي. كي جاك هادشي؟ فن التاج. زوينه. عجبني. ارتحيتي في اللبيسه؟ كتحمق، it feels It's so real bridal. دابا. Yeah. genre عروسة. Oui. راه عروسه. لا لا، سيدنا محمد، magnifique. انا كنت شنو؟ لا، كنت غديري لها الحنة. لا، déjà دارت. انا كنت جاية وباغا ال doré، كنقول ال doré اللي غيجي معايا، ال doré اللي غيجي معايا. Yeah، ولكن ال silver preview ديال لميا عروس. كبيره. الدخلة تكون بلديه، كندير خدمة بحال هكا. انا شاده هكا. ما حيت فيه. Second look. حبيت les accessoires. انا حبيت المضمه، حمقات. كنت كنقول لكم بغيت نشري، المهم جربت المضمه، قالت لنا بغيت تشري مضمه. ان شاء الله. يا طلعت. هذا كيبدل، فن طويل، شوف كلامي فنة. لود. But it's giving خطبة. Oui. ضريب صداق، les Et accessoires. ça reste pour خطيبة كيف قلنا. جاوها في couleur زوينه، جاوك مع la peau ديالك، مع le style ديالك. Rose gold. شوفوا ال collier شحال غزال. لبست هاد الحميمرة. شكون صافي؟ ما كاينش على الصرف. يبدا اليوم، ما كاينش. باقي بدنا نختاروا العمارية والميدان. شنو اخر؟ والجلسة الحنة. هذاك الشيء بلدي تقليدي. نخوة ان شاء الهمة. الله، الله يكمل بالخير. By the way، this is real gold. ديال الصم هادي. ديال بريزنتا و l'argenté مريت les tendances. كتجي زوينة بالنهار. هادشي العود كيكون بحال هكا بالتفريشه على حساب اللبسه. كي جاك هذاك الشيء اللي قيست؟ حبيت. عروسة. ما شفتوش داكشي اللي غتلبس لاميا، ولكن شفتو داكشي اللي عجبني. شفتو شويه. شوف، انا كنعيشكم معايا l'expérience، ولكن en même temps نخليو داكشي اللي انا غادي نلبس surprise.